السلام عليكم الاخوات، السلام عليكم صاحبة القناة. اليوم معنا هاد الطليم تاع الطلامط والخديات فقط، ماشي éponge ماشي العود. المهم هذا انا نقربكم من كلشي. هنا راه كيبان لون واضح، غنقرب غيبان باهت. هنا كيبان لون واضح البوردو وهذاك اللي بحال الكحل وداخل فيه هذاك اللون اللي كيبان بحال مذهب، راه ماشي مارشي باش نوصفو، بحال البرونز، بحال ماشي ذهبي ذهبي، بحال داك الذهبي، بحال الخضيضر، ما عرفتش واحد اللون ما فهمتوش، ما عرفتش كيفاش انا نفسر لكم. انا غادي نقرب لكم هنا باش يبان لكم بوضوح. انا راه فيه واحد اللمعه، ها نتوما راه كي الذهبي، واخا هكا التصوير ما عرفتش حقو. ها نتوما داك الكحل داخل فيه بحال هكا. المهم هذا راه الشوني، هذا ماشي احمر، راه بوردو، وهذا جاي الكحل داخل فيه هذاك بحال هذا متوب منه، هذا توب منه، ماشي هذا ماشي شوني. هنا اللي كاين شوني، هاد اللي بلاصة اللي فيها البوردو هي اللي فيها الشوني، ولكن الشوني داك ال premier. ها نتوما الخدمة ديالهم كيفاش دايرة، راه باقيين نقيين، راه باقيين نقيين، انا ما استعملتهمش بزاف. ها نتوما ما خاسرة لا سنسله لا حتى شي حاجه. المهم هنا اربعة الخديات وجوج طليمطات. هاد الطلميط الكبير فيه متر 78، وهاد هذا اللي عنده شي coin بحال هكا هنا فيها 90 على الطول، العرض 70. هما راه هاد الخديات راني هما دياولي، الصراحة دياولي، انا غير كنديكوري بهم مرة مرة. المهم ماشي مشكل، اللي بغاتهم راه غنعطيهم ليها هاد الجوجات، واخا انا كنحتاجهم وانا نعطيهم لها ماشي مشكل، انا كنديكوري بهم. ها هما هادو جوج، ونوريكم l'éponge. L'éponge راه بالسنسله، هادو الطليمطات ماشي الطليمطات، راه بالسنسله. اللي بغات تحيد ليهم السنسله راه تحيدها، ها تحيدها ودير لاستيك من جناب. راه ما مشرفين ما حتى شي حاجه، باقا نقيين. المهم راه داير لهم واحد الثمن مناسب جدا، اللي ما عندوش وباغي يفرش واجدين، تقدري ديري غير تحيدي غير ديك السلسلة وديري لاستيك من الجناب. المهم هادو كنطلب فيهم 3000 ريال، 3000 ريال يعني ثمن جد جد مناسب اللي عنده شي coin بحال هكا. المهم قلنا مترو 78 على 90، 70 في العرض، ربعة الخديات وهادوك جوج خديات صغار. اللي بغاتهم تواصل معايا على رقم الواتساب اللي هو 0675 25 24 83، الدار البيضاء الوفا. مرحبا والف مرحبا، 0675 25 24 83، الدار البيضاء الوفا. مرحبا والف مرحبا، واتساب.